مرحبا بكم، من اسم الكل. انا اسمي هزار هاروني. البروفا نتاعكم تاع الفيزيك ان شاء الله جديده. اول كور ان شاء الله باش نعملوه هذه هي الكور نتاع ريلاكسيون تيفيك. دونك اللي هازين معناتها اللي يقراو كلهم ريلاكسيون تيفيك ينجموا يتابعوه. قريتوه الكور هذاك ثوازيام اني باش تكملوا بيه ان شاء الله للباك. نورمالمون اللي مازال متفكر شويه في ثوازيام اني شنو نقرا، هذايا الكور اللي باش يكمل يتبع تو سكي رياكسيون شيميك، تو سكي ان سيستيم شيميك، وباش يكمل يفسر لكم كيفاش نتبعو كيفاش نعملو الاتيود الكاملة نتاع ليكواسيون. ها شنو باش نقراو فيه الكور؟ شنو اسمه لا سينيتيك شيميك. ان فيت هو سينيتيك شيميك الكلو. لا سينيتيك شيميك هي كيفاش احنا نتبعو اون رياكسيون او كور دو تون، معناتها نتبعوها بشويه بشويه اون رياكسيون ونجزئوها، نشوفوا الوقت نتاع لا دومي رياكسيون، وقتاش لا رياكسيون هذيا اتان معناتها النص نتاعها، الفيتيس نتاعها، شكون الرياكتيف اللي بشوفها الاول، شكون الرياكتيف اللي بشوفها الثاني. ايتود كامله نتاع لا رياكسيون اللي قريتوها عام ثوازيام اني ان شاء الله باش تكملوها عام في الباك. الكورس ساهل ماهوش صعيب، ديجا قلت لكم قريب منه اون بارتي وباش نكملو. دونك ركزوا فيه شويه، ماهوش صعيب، الناس الكل تقدر تلعب تنجم تفهمو. نوسيون دافونسمون دون رياكسيون، اش معناتها افونسمون دون رياكسيون؟ كيما مكتوبه بالضبط، كيفاش تتقدم لا رياكسيون او كور دو تون، معناتها احنا اون فا ايتودي التقدم نتاع لا رياكسيون بشويه بشويه. اسكو لا رياكسيون هذيا قاعده تتقدم فيت في، اسكو لا رياكسيون هذيا لونت معناها تتقدم شويه بشويه، الفيتيس نتاعها، الوقت نتاعها قداش تشد وقت، لي رياكتيف نتاعها شكون يوفى قبل الاخر اكسيتيرا. دونك هذاك اش معناتها افونسمون دون رياكسيون. نعرفوا الناس الكل اش معناتها اون رياكسيون نورمالمون. هذايا le plan نتاع le cours نتاعنا اليوم. Donc les définitions sera la partie plutôt seront la partie l'oulania ou notion d'avancement d'une réaction اللي هو normalement le cours اللي باش نقراوه اليوم هي partie ثانيه. Donc les définitions هذوما seulement des rappels. باش تفكروا نتوما عم troisième شنو قريتو، اش معناتها ان معناتها سيستم شيميك، اش معناتها ترانسفورماسيون، شنو ما معناتها الحاجات اللي قريتهم عام التوازير اللي هما يحل لكم الباب معناتها للكور الجديد هذايا. وبشويه بشويه هاكا حاجه وحويجه تفهموا انتم الكور هذايا ويزيد يعمل لكم غابيل نتاع اللي قريتو في التوازير الى خاصه لكم. نمشي لي ديفينيسيون، فما 3 ديفينيسيون 3 غران ديفينيسيون. Définition l'oulania, je m'en ai un système chimique. Définition antenne, je m'en ai la transformation chimique dans un système. Ou la définition antenne, ta transformation rapide et transformation lente. L'article est plus rapide, l'article est plus lent. N'est-ce la première partie? Je m'en ai un système chimique. B. Alors, je vous passerai comme la méthode la plus simple. Ahna. Ou le mélatif comme exercice. Abel, mais il y a شنو تعمل شنو ما تعملش في لي دوني. شنو يقول لك؟ اول حاجه يقول لك باغ اكزومبل اون فا بروندر الكور ا، اون فا رياجير بلوتو الكور ا مع الكور بي بور نو دوني كور سي مثلا ولا كور دي ولا اكسيتيرا. باهي، ايش يقول لك؟ ديما يذكر لك لا بريسيون، يقول لك الضغط ولا لا بريسيون اللي في الرياكسيون هذيا قداش، ويقول لك ديما على تمبيراتور جينيرالمون تلقاو 25 دوغري سيلسيوس. ديما يذكر لك البريسيون والتمبيراتور اللي احنا خدمنا الرياكسيون فيها، معناتها قداش البريسيون وقداش التمبيراتور اللي احنا خدمنا لا رياكسيون فيها هي، معناتها فيهم هما. هذاك يتسمى سيستم شيمي. ما نجمش انا باغ اكزومبل نعمل اون رياكسيون وال لي بريسيون تتبدل، معناتها مرة البريسيون شوية، مرة مثلا نعلي في البريسيون، مرة نقص فيها، كيف ما نجمش أنا نبدا نعمل في
une réaction ومرة temperature 25 مرة 30 مرة 50 مرة تهبط مرة باردة مرة سخونة ديما اون فيكس البريسيون والتمبيراتور وبعد نعمل لا رياكسيون تاعنا لهنا هذوما البريسيون والتمبيراتور يتمم ان سيستيم كيميك لازمهم يكون اونيفور بي شو معناتها اونيفور شو معناتها اونيفور نورمالمون قريتو في الدوزيام في الثوازيام سورتو معناتها في لي موفمون يجيك يقول لك باغ اكزومبل اون موفمون ريكسيني اونيفور Uniforme, je m'arrête dans la vitesse MPH est constante. Calme uniforme, m'arrête à Jahi constante. L'énergie qui fait une pression uniforme ou elle a une température uniforme, m'arrête à la pression et la température, il y a un constant, il y a une température ou elle a une pression constante au cours du temps. M'arrête à mettre bad louche. واحنا قاعدين نعمل في الرياكسيون راهو ما تتبدلش البريسيون ولا التمبيراتور راهم سان فيكس راهم ما يتبدلوناش دون توت لي فاز في المراحل نتاع الرياكسيون الكل راهم ما يتبدلوش مش انا اول رياكسيون نلقى تمبيراتور 25 واخر رياكسيون نجي انا نبدل التمبيراتور نسخن عليها ولا نبردها ولا نحطها في الفريغو ولا نخرجها نحطها في سخانه قويه نو راهو بوغ كو لا رياكسيون تكون صحيحة جاهي التمبيراتور و البريسيون لازمهم يكونوا كونستانت لازمهم يكونوا اونيفور ما يتبدلوناش بي هذوما هذاش معناتها ان سيستيم شيميك باش نخدموا اون رياكسيون اون فيكس البريسيون و التمبيراتور حاجة أخرى زادة شو نقولوا احنا نكملوا معناتها نفسروا ان سيستيم شيميك سي كونستيتيون سون لي سانتيتي شيميك سيتي بور ديكريغ سون كونتوني شو معناتها معناتها احنا لازمنا نعرفوا لي رياكتيف باش نفهمها لكم الجمله هذيا سي كونستيتيون سون لي انتيتي شيميك سيتي بور ديكريغ سان كونتوني اش معناتها معناتها راهو زاد لازمنا نذكروا شنو لي رياكتيف بور كو سيستيم شيميك احنا اذا كان باش نحكيو على اون رياكسيون شيميك ولا حاجه لازمنا اون فيكس معناتها لازم في سيستيم في حد ذاته اون فيكس la température, on fait que pression, ou nous découvrons des choses dans les réactifs qui vont réagir. Moi, je fixe la pression ou la température, ou pour la carrière, avec un système intérieur. Non, je vois les réactifs qui vont réagir. Je vois un système chimique, les deux, les deux, les deux, je vois les réactifs qui vont faire la réaction. Donc, on a de la pression, on a de la température, ou on a de les constituants qui sont en nation kaouna. نيش مكونة لا رياكسيون بور انا نجم نقول راهو هذايا سان سيستيم فهمنا ولي بيه اون فاز اش معناتها فاز نعرف الناس الكل اش معناتها فاز احنا باغ اكزومبل لا رياكسيون باش نقسموها على مراحل المرحله الاولانيه هذيك اون فاز المرحله الثانيه اون فاز الثالثه الرابعه معناها قاعدين نقسموا فيها على مراحل الفاز هذيك دون الفاز وقتاش نجم نقول اون فاز est une portion homogène de l'univers, c'est-à-dire qu'elle présente les mêmes propriétés en tous ses points, même indice de réfraction, même température, même densité, même couleur, etc. Mais si on bosse quelque part, je m'arrête à une phase. Une phase, donc on le fasse 1, 2, 3, 4, 5. Les propriétés, une phase, les deux, les collectifs. Elle a, c'est un niche à dire, Randy Manarish, elle a qui est un dernier film. نفسركم نبسطلكم على الاخر جينا قسمنا اكل كيس هذاك على سبعه كيسين خفيف هذوك 1 2 3 4 حتى كشي لفات يتسموا دي فاز الفاز الاولانيه ما نعرفش انا مثلا باش ناخذوا لها الوقت نتاعها من 0 مينوت حتى كشي ل 2 مينوت الثانيه من 2 حتى كشي ل 4 الثالثه من 4 ما نعرفش حتى كشي ل 5 ولا حتى كشي ل 6 مي الوقت يتبدل فما معناتها حاجة تتبدل رياكسيون تتبدل مي تحافظ لازم تحافظ على المام بروبريتي الكولور نتاعها باش يكون هو بيدو التمبيراتور هي بيدها البريسيون هي بيدها فهمنا ولا دونك هذوكم يتسموا اون فاز والا يتسموا دي فاز دونك الفاز هي اون بورسيون هذينا خلينا بورسيون من سوليسيون مائر سوليسيون الام سوليسيون مائر هذه نعملها دي بورشون قسمناها على دي بورشون
10 portions, 3 portions. الكلهم يحافظوا على لي ميم بروبريتي لي ميم كاركتيرستيك كو لا سوليسيون مير. Normalement, la première partie, simple à l'écrire, on a seulement باش نفسر لكم معناتها نبداو في الكور بشويه بشويه. باهي نجيو توا نقولوا اش معناتها لا دوزيام بارتي اون ترانسفورماسيون شيميك. اش معناتها ترانسفورماسيون شيميك اللي هي جينيرالمون لا رياكسيون شيميك اللي احنا نعرفوها بلا رياكسيون شيميك اللي هي A plus B دون C plus B soi disant ولا ما نعرفش انا دي رياكتيف دون دي برودوي. La transformation chimique, on a un peu de physique et tout, a déjà un type de transformation. On a transformation chimique, on va l'étudier plutôt, c'est la partie chimique. On a la transformation physique, on a comme les transformations physiques, elle est de l'homme liquide, gaz, solide. On a comme humain. Les humains normalement aussi. Transformation chimique, c'est un peu la l'air. Quelle transformation? Comme faire une disparition par des corps ou une apparition par des nouveaux corps, elle dit que c'est une transformation chimique. La réaction chimique, je sais faire. Maintenant, on fait des corps, les mêmes les réactifs. Les réactifs, c'est comme ça. Puis, il y a une réaction entre eux. Puis, il y a où y a-t-il des nouveaux corps, apparition par des nouveaux corps, et les mêmes nouveaux corps de machin et ça même, et ça même des produits. Donc, quelle réaction au cours de laquelle, comme une apparition par des corps, et les mêmes réactifs, ou comme apparition par des corps, et les mêmes des produits, c'est comme une transformation chimique liée à la réaction. Partie 3. Je m'en ai dit, وقتاش نقول une transformation rapide, وقتاش نقول une transformation lente. À la fait que انا مانيش قاعده نقرا اون بي فليتر في la définition, قاعده نفسر لكم, خاطر ديجا باش نقراها لكم, باش نعاود نفسرها لكم, ça sert à rien. هكا ديجا موجوده قدامكم, نفسر لكم انا اكثر مثلا la méthode la plus simple, وسي انتم تحبوا تحطوها تل كاري, نجموا هكا معناتها مكتوبه اون بي فليتر. مي quand même, je vais vous comme la troisième partie. Je crois que je vais à madame, elle va vous dire la définition. Je vais vous dire comme le plus tôt possible. Je ne vais pas vous toute la vidéo. Je sais que je vais vous dire la définition. Je vais vous dire comme une méthode. Et vous, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous la façon que je vais vous dire. معناتها كيما انتم فاهمينها بالضبط تكون خير. باهي قلنا تويكا الرياكسيون ولا لا ترانسفورماسيون نجم تكون لونت كيما تنجم تكون رابيد. كيفاش مدام؟ ها باش نفسر لكم لا رياكسيون كيما تنجم تعمل انت تحط دي رياكتيف يصيروا في الوقت الرياكسيون تصير في الوقت ترى بعينيك ولا يتبدل الكولور والا تذوق المطعم مثلا تلقاها ماء وملح تلقاها في طعم مليح. دونك لا رياكسيون تصير بالوقت كيما لا رياكسيون تنجم تشد نهار نهارين تشد جمعه جمعتين. فما دي رياكسيون تشد سنين معناتها بوغ كو لا رياكسيون اورا ليو تنجم تستنى انت عام 10 سنين باش تنجم تلقى ريزولتا. دونك فما دي رياكسيون اللي نقولوا عليهم دي رياكسيون رابيد فما دي رياكسيون نجم نقول عليهم دي رياكسيون الوقت انت والوقت اللي تشدو. قولي مدام انا كيف باش نعرفها هي رابيد ولا لا؟ جينيرالمون يقول لك مثلا سي ان ديباس با نهار سي هي شدت ما نعرفش انا ساعة ساعتين ثلاثة انت السيتوياسيون اللي حطك فيها. مثلا قال لك راهي ما نعرفش انا بالوقت عملت اون رياكسيون باش تستنى غابي. كي قال لك راهي شادت بلوز او موان دو تان انت والاكسيرسيس كيف مكتوب حتى مثل شادت 4 5 سوايع قولي راهي لونت. كي هو مثلا عطاك 3 ولا 4 رياكسيون وحده شادت نهار وحده شادت عامين بيان سور اللي شادت نهار باش تولي غابيد بارابور اللي شادت عامين. دونك انت والتيب نتاع الاكسيرسيس متفاهمين ولا؟ دونك فما اللي هي اسي كوخت هذيك تسمى خفيف وفما اللي هي تشد برشا وقت تسمى لا. نجيو تويكا للا بارتي اللي هي كمان لي ديفينيسيون باش نجيو للا بارتي اللي هي الكور نتاع الكور هذايا اللي تندخلوا بها
شو معناتها افونسمون دون رياكسيون، شو معناتها تابلو دافونسمون، نركزوا فيها شويه خاطرها راهي لا بلو امبورطون. لي ديفينيسيون ديجا بوسيبل باش انكم نعرفوها، قريتو منهم اون بارتي في لا دوزيام اني، قريتو بارتي في التروازيام اني، وهذايا معناتها جوست رابيل. مي الباز نتاع الكور هي فات بارتي. Notion d'avancement d'une réaction. Qu'est-ce madame, je m'arrête à avancement d'une réaction. Qui m'a n'écoute pas? Tel comme qui m'a qui m'a tel comme au début. Avancement d'une réaction, هي qui fait تقدم la réaction au cours du temps. باهي. نبداو بشوية خطوة خطوة. Je m'arrête à une réaction. Chaque réaction chimique est symbolisée par une équation écrite dans le sens d'évolution du système, du type A, A plus BB donne CC plus DD. Je m'arrête. Ah non, je connais. Parce que c'est comme je m'arrête une transformation chimique ou une réaction chimique. On a là une partie d'un des réactifs qui vont nous donner des produits. Puis cher ta fille, je t'ai fait le A ou le B, je t'ai fait le C ou le D. Là, donc, ils sont disparus. Ou bien, il y a des nouveaux corps, apparition dans des nouveaux corps, les mêmes CVD. Le sens de l'évolution, ou à méchimer le A ou le B, puis il y a des CVD, je m'en ai. Mais le sens de la réaction, c'est que je connais les réactifs, je connais les produits. Ah, ok. Ou à méchimer le gauche à droite, je m'en ai. M'en ai, le A ou le B, ah, ok. Ce sont des réactifs, ou CVD, ce sont des produits. خاطر الفلاش هاكا سونس ديفولوسيون دونك مشيت من A و B pour nous donner C et D donc A ou B sont les réactifs C ou D sont les produits. قولي مدام شنو هما بيتي تا و بيتي بي و بيتي سي و بيتي دي؟ هذوكم اسمهم لي كوفيسيون ستوكيوميتريك نتاع A B C et D. مش قلنا احنا A B و C و D هذوكم راهم دي رياكتيف و دي برودوي. الآ هذوك من المكتوبين أو من مشكل A B C D هذوك من الكوفيشن توبيومتري. مادام شو ما هو الكوفيشن توبيومتري نرجع بكم لعامة الدوزيام وعامة الثوازيام. انتو مش تعملوا إكيليبر شيميك مش يعطيكم رياكشن يقول لك سات رياكشن إي با إكيليبري ترى عمل إيه معناتها إكيليبري هي لي رياكشن هذيا. كومون أون في الإكيليبر من اللوا نتاع كونسيرفاسيون دو ماس راهو نفس النمبر نتاع لي كربون اللي على اليسار لازم تبقى مع اليمين، نفس الهيدروجين اللي على اليسار تبقى مع اليمين، نفس الاكسجين نتاع اليسار لازم تبقى مع اليمين. لوا دو كونسيرفاسيون دو ماس. دونك ريتوهم هذوكم هكا الاعداد اللي تضربوا فيهم باش تعملوا ليكيليبر شيمي، هذوكم يسموا دو كوفيسيون ستوكيومتري بالنسبه للناس اللي نسيت بيان سور. دونك قبل كل شيء او بيان هو باش يعطيك اكزرسيس شوت لو من اللي يقول لك افون تو اعمل دي اكيليبر كيميك وانا باش نعطيك اون رياكسيون اكيليبري راه معناها تاتي اخدم لي التابلو دي فولوسيون دو سيستيم واعمل لي لافونسمون تاع لا رياكسيون. مي جينيرالمون يعطيك يقول لك اكيليبري ليكواسيون ابخي امشي ابخي اخدم اللي كمل معناتها اخدم ليكزارسيس اي تو. نجيو تويكا ندخلوا اللي هي الحاجه الرسميه اش معناتها avancement. كلمة avancement اللي أنا فسرتها لكم قلت لكم راه هي التقدم نتاع لا رياكسيون باش نفسرولها نفسروها دون مانيير بلو بريسيس ومعناتها في الكادر نتاعها الشيميك باش ما تبقاش في الباك ما نبقاش أنا نقول لكم هاكا التقدم نتاع لا رياكسيون أو كور دو تان ها واش معناتها أون avancement. لافونسمون إكس لافونسمون رانا نسميها إكس إي نوتي إكس est une grandeur qui permet de suivre l'évolution des quantités de matière, des entités chimiques présentes à chaque instant dans un système. C'est le nombre de fois que la réaction a marché depuis l'état initial. Il s'exprime en mol. أول حاجة l'avancement est noté X. هي permet شنو؟ de suivre l'évolution des quantités de matière. شو معناتها quantité de matière ماذا؟ شو معناتها quantité de matière des entités chimiques؟ هي
هي شناي نومبرو دو مول لي كونتيتي دو ماتيير يعطيك نومبرو دو مول هي ان بيتيت ان هذيك اللي هي سي فوا في لا كونسنتراسيون فوا فولو متفاهمين ولا دونك لي كونتيتي دو ماتيير اللي هي نومبرو دو مول لي زونتيتي شيميك شنو هما لي زونتيتي شيميك اللي هما ا بي في الرياكسيون هذه سي اي دي دونك لي زونتيتي شيميك شنو هما هما لي رياكتيف et les produits. Donc les entités chimiques, comme les réactifs et les produits. Présente à chaque instant, faut-il comme un arahun tabouha l'évolution malwakt, rana kardin, un tabou, fait l'évolution de cette réaction, qui fait cette part de cette réaction au cours du temps. Dans un système, je m'en vais à un système, dans une réaction. Ah, au système. Il y a un système. C'est le nombre de fois que la réaction a marché depuis l'état initial. Ah, je m'en vais à une étude. Je m'en vais à l'autre état initial, mais non, l'état final. Donc, ah, je m'en vais à l'état initial. Et du tout, à l'état initial, je m'en vais à l'état initial. اللي هي شنو هي ليتا انيسيال اللي هي نحطو فيها لي برودوي وليتا فينال شنو باش نتحصلو على لي رياكتيف دونك احنا باش نطبقو شنو واقع قاعد يصير من وقت اللي نحطو من التون ايغال زيرو من تي زيرو حتى كشي التي فينال T ou F ou 0, on écoute beaucoup mieux, pas mal. Donc, bichon tableau, les matins, même l'arbre, les hâtis m'a fait la réaction, mais l'arbre, ni ou fait faire la réaction. Même temps, T égale à 0, le temps final. Une tableau, la réaction, nous mort, les hâtis n'allaient réactif, et l'air, l'arbre, ou fait faire, ou fait faire, chenin, ou fait faire la réaction. فهمنا ولا دونك هذايا اش معناتها افونسمون لافونسمون هذه اكس تبدل مش كيما مثلا اون فيكس تو مثلا ايغال 3 مينوت نجي نشوف انا قداش تقدمت لي ليكواسيون او بو دو 3 مينوت نجي انا حطيت لي رياكتيف و لي برودوي نحب نشوف قداش قدمت لي ليكوا معناتها قداش قاعده تقدم قداش ايغال الافونسمون في 3 مينوت نقولوا احنا هي قالك تكريم اون مول هنا ما نفهمهاش دونك نلقاها مثلا 0 1 مول معناها على افونتي 0 1 مول مش كيما في تي ايتيغال 3 مينوت مش كيما مثلا في تي ايتيغال 10 مينوت بيان سور باش تقدم اذا كان الوقت قد سي كو لافونسمون قدمت هي اسمها افونسمون هي معناتها الافونس او كور دو تان مش انا L'équation, plutôt la réaction, qui m'a fait est égale à 3 minutes, ou qui m'a fait est égale à 10 minutes. Donc l'avancement, là, il est battu au cours du temps. On s'exprime en mol, les quantités de matière. Donc, n, égale à 3 minutes. قديش قاعده تقدم لا رياكسيون قداه قديش قدمتني انا مو حاطيت ديزون الكور ا والكور بي نحب انا نتبعهم الكور ا والكور بي او كور دو طون راه قديش قدمتني انا للرياكسيون في 3 مينوت بعديك قديش قدمت لي في 5 مينوت بعديك قديش قدمت لي في 10 مينوت الاخر حاجه قديش قدمت لي في مثلا نقول احنا طون فينال هنا 20 مينوت 20 minutes, maintenant, depuis 20 minutes, c'est la réaction. Donc, depuis 20 minutes, le x, toi, il m'a dit x, toi, il m'a dit x, puis t, final, là, il m'a dit x, toi, il m'a dit x, final. Madame, allez, x, final. Belle logique. Et avec un hier x, là, c'est bad. ما فهمش اكس 0 خاطر
باللوجيك زاده اسكو احنا وقت اللي دوبا ما نحط لي برودوي في تي اي ايجال زيرو مازلنا باش نحطوهم قدمتش الرياكسيون بدات ما قدمتش دونك ما فهمش افونسمون دونك في تي زيرو لافونسمون نيكزيست با مش انا دوب ما حطيت لي رياكتيف كيفاش ما فهمش في افونسمون ما فهمش افونسمون مازلت ما قدمتش لا رياكسيون اور من بعد او كور دو طون نجمو نلقاو اكس 1 اللي هي في الطون هاي اكس 1 هذه في الطون 1 بعديك نلقاو اكس 2 في الطون 2 هو يحدد لك راه الوقت والا انت تحدد من بعديك اكس 3 اكسيتيرا فاهمين ولا ما حبيتش نعمل دي بوان في نكتب لكم اكسيتيرا دونك فوالا راهو تنجمو تكملو حتى كشي الاكس فينال دونك ici راهو في الطون ايجال ا زيرو ما فماش افونسمون سي نورمال ما فماش افونسمون خاطر دوبا ما حطينا لي رياكتيف مازلت ما صارتش للرياكسيون من بعد ديك x1 في t1 جي نقول ما راهو t1 مثلا 3 مينوت t2 5 مينوت t3 10 مينوت اكسيتيرا دونك في كل وقت عن افونسمون كل وقت باش نبدل لكم لا كولور باش نفسر راهو في t0 l'avancement n'existe pas. Phi T1, l'avancement est x1. Bien sûr, elle existe. Et d'accord, le temps, minute, voilà, deux minutes, voilà, trois minutes, c'est que quand il change le temps, il va devenir l'in. Et dernière chose, T final. Ah, il va faire x final. Ça y est, je m'en ai T final. L'équation, le temps tout fait. Le temps le chrénie, bel col. Ma rade, je femme, bah, du temps, et je fais la réaction. Femme x final. اللي هي اكثر اللي هي الماكسيموم نتاع لا رياكسيون اكس فينال هي فاي ما عادش بعدها حتى ما تاع فالور نتاع افونسمون متفاهمين ولا دونك بور لو مومون اون تاريت لا اسايي انكم معناها تفهموهم لي نوشون هذوما تفهموا اللي راهو في تي زيرو ما فهمناش افونسمون تستوعبوا واش معناتها افونسمون و ريفيزي اللي قريتوه في الثوازيام اني اللي هما هذوكم يعني عملت لكم انا لي ديفينيسيون واللي هما بلوتو رابيل اللي تو سكي قريتوهم معناتها دوزيام اي ثوازيام ركزوا رواحكم في لي رياكتيف اي لي برودوي بالنسبه للناس اللي عندها بروبليم ما تفرقش كومون اون في لي رياكتيف كومون اون في لو برودوي كيفاش نعملو ايكيليبر كيميك اكسيتيرا اون فا فير دي اكزرسيس راني ماشي نخليكم باش نبقى معاكم ديما بابا جو ايسيي اني ما نهبطلكمش سيدي هكاك معناتها نتعدى جو ايسيي اني الكور هذايا لا بروميير بارتي افون دو باسي لا دوزيام بارتي اللي هي المهمه اللي هي التابلو هاهو اللي هو هذايا سي فو لو فوايي ها اللي هو باج 6 ريتوها دونك هاهو باج 6 اللي هو اهم حاجه في الكور واللي الباز نتاع الكور اللي هو اللي اسمه تابلو ديسكريبتيف ديفولوشن دان سيستيم افون دو باسي للتابلو هذاك ما نجمش نمشي اذا كان فما ناس ما مش فاهمه اش معناتها دي رياكتيف دي برودوي فما ناس ما فهمتش معناتها افونسمون فما ناس ما تفرقش مثال بين كيفاش نعمل مثلا هذوما لي كوفيشيون ستوكيومتريك فما ناس ما تعرفش تعمل ايكيليبر شيميك اكسيتيرا مانيش باش نتعدى لكم ونزل بالكم باش نخليكم سولمون سيت بارتي ولا ريفيزي بالكدا بالكدا وتقولوا لي مدام شو رانا فهمنا هذه مدام ما فهمناش هذه باش انا كي نمشي لكم للرسمي للتابلو الرسمي اللي احنا نورمالمون باش نفسرو باش نقراو بيه نفهمو بيه الكود بي نلقى لا بلوبار منكم نجم نعمل ايكيليبر فاهم اش معناتها هذوما لي ديفينيسيون تاع الكور اي تو وناس الكل ان شاء الله نفهموا التابلو الديسكريبتيف هذاك بالكدا بالكدا ونعمل عليه ان ابليكاسيون
لا بروشين ان شاء الله فيديو باش تلقاو فيها التابلو هذا كيما قلت لكم، باش نكمل لكم لا بارتي اللي فوق هذايا والتابلو. وفي نفس لا فيديو ان شاء الله جو بو فير اون بوتيت هكايا ابليكاسيون نفسر لكم فيها كومون اون ابليك مثال ناخذ اون ايكواسيون ونخدموا عليها التابلو بالنسبه للناس اللي مش فاهمه بالكدي والا ما نجمتش تعمل ليان اونتر التابلو ولي زيكواسيون، ما نجمتش تخدم التابلو اي تو، نعمل لكم اون بتيت ابليكاسيون و اي بي ان شاء الله نولي نهبط لكم دي سي دي ونخدموها مع بعضنا ونصلح لكم اونتر تو. دونك ان شاء الله راكم فهمتوا من الكود، راهو سامبل على الاخر وكما قلت لكم لا بارتي اللي هي لا بلو هكايا كومبليكي سورا ان شاء الله لا بروشين فوا. فوالا خليو لي تحت لا فيديو بغومارك، قولوا لي شنو فهمت شنو ما فهمتوش، كومونتيو افوك لا في كما يقولوا، اكتبوا لي دي كومونتير، قولوا لي مدام شنو فهمنا شنو ما فهمناش، معناتها تابعوني ديما ان شاء الله. وانا هاني باش ديما نخلي لكم دي فيديو، ديما نفسر لكم، ديما نحط لكم دي سي، وربي ينجحكم الناس الكل. وبالنسبه للناس اللي قاعده تعاود نقول لكم مثالش فراهم بوزيت تاع معناتها لي بروميي، و جو الكورونا واللي تعادت فيها الوضع اللي تعادت فيه البلاد راهو مثالش، الناس الكلنا رحنا وقمنا والناس الكلنا قدمنا والناس الكلنا نجحنا والناس الكل ما نجحناش، وقدرة ربي يفوت عليه معناتها باسيل ان شاء الله البعث نتاعكم وتاخذوها افيك مونسيون وتاخذوها افيك معناتها اون موايان باهيه خير من تاخذوها افيك اون معناتها موايان خايبه، وبعديك تمشيو تقراو نافوخ كيل هكايا قرايه تلقاو رواحكم تقولوا يا ريتني ما نجحت ويا ريتني عاودت نلعب. دونك ان شاء الله ربي ينجحكم الناس الكل، اي على كل شيء.